الموضوع بكل بساطة قصة إنسان واجه الموت وما كانش عامل اللي عليه. الأغنية فيها صوتين، صوتي والصوت التاني الخشن اللي هو صوت الموت، وإن شاء الله تعجبكم الأغنية. من مكان لمكان شايف الموت بيحوم حواليا وانا قاعد خايف مغموم مهموم، مش عامل اللي عليا، لو مت هروح النار. طول عمري مع الشيطان لحد باب الدار عمال بيبعد ويقرب، وانا قلت ارجع واصلي وانا واقف في مكاني وخايف الموت يوصلي. مش قادر اتحرك شايفه عمال بعيط، تخيل في يوم وليلة تشكش بوكش ميت. طيب استناني شوية الحق اصلي واصوم، الحق اعمل الخير وطول الليل اقوم. استناني اركع واعبد واغير من حياتي، بلاش اموت على عصياني تسحب روح المماتي. كل ما يقرب مني بحس روحي بتطلع، افتكرت ان الشيطان هو اللي خلاني اخضع. معاصي كتير عملت، حاجات كتير شربت، بنات كتير عرفت وما بنكرش اني ندمت. بس وقت الندم فاتجالك الموت يا صايع، تارك صلاتك خاين دينك لنفسك بايع. انا مش بايع صدقني، كنت للشيطان فريسة، هو اللي غواني بكل افكاره التعيسة. قال لي اشرب خمرة عشان تكون سعيد، قال لي اسرق ما تخافش وخلي قلبك حديد، قال لي ان السلطة يعني لازم ندوس على الغلبان، قال لي ان الدنيا غدارة ملهاش امان. كان صاحبي جدا ودايما بسمع كلامه، لكن دلوقتي اتمنى انه يتحرق مكانه. لعب في حياتي بايده خلاني زي الميكانو، ضحك عليا همس في ودني بدناوة لسانه. قال لي حاول تكون وسخ في حل كل مشاكلك، قال لي كن صاحبك قبل ما صاحبك يحاول ياكلك. مع اني انسان متربي خلاني انسى ربي، قال لي اطلب وانا البي. كل كلامك مش هيفيدك، الموت قرب منك ما تحاولش تسحب ايدك. انا الموت اللي الناس كلها بتخاف مني، انا اللي بسحب روحك ومش محدد سني. الشيطان ضحك عليك ليه؟ نسيت ربك، نسيت اللي خلقك واللي كرمك واللي حبك، نسيت اللي كان بيستجيب لك لما بتدعيله، نسيت انك لما بتقع بنقول يا رب شيله. اقسم بالله ما نسيت، بس الانسان خطاء، يعني صعب انسان وحياته ما فيهاش اخطاء. استنى انا عاوز اقول لك كلام، عاوز اقول لك اني انسان محطم الاحلام، بس لو ادتني فرصة هتحسن هتغير، هتحول من انسان مشلول لواحد تاني بيطير. هعمل كل حاجة مفيدة حلال، هحاول انام لو يوم وانا مرتاح البال. اسف استنى ما تاخدش عمري دلوقتي، لا يا احمد انا كده بضيع وقتي. يعني ايه؟ يعني ايه بتضيع وقتك؟ استنى اسمعني. انا فين؟ انا في مكان ضيق، سامع صوت ناس بتعيط وصوت مدن متزيق، تعبان حي قدام عيني بيدور، وانا واقف من خوفي مسعور مكبور. حسيت انه جايلي عشان ما كنتش بصلي، سامع صوته في ودني وللاسف عمال بيعلي. انا فين؟ مش عارف انا فين، انا في مكان غريب ملوش ملة او دين. اقول لك انت فين؟ اديني صبرك يا احمد، خلاص انت دلوقتي في قبرك. يعني اخرتي جهنم، اتمنى ان كل انسان من قصتي يتعلم. بجد اتمنى كل انسان من القصة دي يتعلم، وشكرا.